شافوا خوتي هذوما نقدروا نقولوا presque راهم هذوما جدد، الله يبارك. والجديد شاف الله يبارك، يعني ما على باليش شحال يقدروا يكونوا برا هذوما ولا في المحلات، ولكن وبالمناسبة bien sûr نحيي خوتنا اللي راهم هنايا كذلك هنايا بسوق بودواو. كل جمعه لهنا. les hommes، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. صحيت خونا. C'est vrai كاين عباد اللي كل سمانه لازم يكون هنا في السوق خوتي، هذه هي parce que يقول 30000 normalement 3%. مايك هذه نشوفوها. شوف الله هذه هي قعدنا في الاديد، لا لا في نيو بالانس. شوف جديدة. شحال قلنا ال prix؟ شحال؟ شوفوا بالنسبة للاحذيه موجودين بكثرة، الله يبارك. هكذا اخوكم ناصر يدير لكم حتى يعني الملابس الداخلية بالمناسبة راهم متواجدين مع خوتكم وفي جديد خوتي، يعني ماهوش يعني شغل. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة لكل من يتابع قناة ناصر تي في، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. إذا من ذاك نخلعوكم فيديو spécial. اليوم رانا بسوق بودواو يوم الجمعة، وندوكم كيما نقولوا حنايا للشيفون. الشيفون راح تشوفوا يعني أشياء اللي vraiment يعني صراحة أنا كي نقول لكم اروح تشرو من الشيفون ماشي parce que شغل حاجة عيب ولا حاجة كذا، ولكن تلقاو عفايس original، تلقاو عفايس يعني اللي vraiment ما راحش تلقاوهم يعني في المحلات. اذا دوك ندير لكم نظره وتشوفوا هنايا واش كاين بسوق بودواو. راكم تشوفوا bien sûr دوك الان رانا في الشتاء، لباس راهم دخلوا بقوة. لباس دخلوا بقوة، راكم تشوفوا. شوفوا الله دوك نشوفوا شحال راهم يديروا les vestes خاوتي، يعني صراحة شحال راهم يديروا حبيبي؟ 250,000. شافوا خاوتي هذوما نقدروا نقولوا presque راهم هذوما جدد، الله يبارك. والجديد شاف الله يبارك، يعني ما على باليش شحال يقدروا يكونوا برا هذوما ولا في المحلات، ولكن راكم تشوفوا هكذا الناس كامل راه يشري، الله يبارك. ça fait plaisir. زيدوا خويا هكذايا عندكم هنايا في les survêts، يعني كاين كل شيء، يعني صراحة في السروال، في القمجه، في التريكو، في الكاسكيطات. ناصر تي في خويا، ناصر تي في هكذا هاكل. صحيح يعطيك الصحة خويا. وبالمناسبة bien sûr نحيي خوتنا اللي راهم هنايا كذلك هنايا بسوق بودواو. كل جمعه لهنا. les hommes، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. صحيت خونا. C'est vrai كاين عباد اللي كل سمانه لازم يكون هنا في السوق خوتي، هذه هي parce que يعني كاين كيما نقول l'affaire حتى يعني في الشيفون كاين ناس تشري وتعاود البيع، يعني parce que علاش كاين les affaires كذلك. هذايا جاب لنا الفيستات لهنايا، الله يبارك. شوفوا شحال داروا هكذا خونا؟ 250. شوفوا دوك كيما هذه يا خوتي، انسان grande taille ولا الله يبارك، وحاجه جديدة يعني ما راحش تجيبها بال prix هذا. واش من بلاد يدخلوا هذو خونا؟ ما بالك، ولكن حاجة شابه. شوف الله يبارك، هذه في السكاي كذلك يعني وفي جديد خوتي، هذوما يعني جدد ماشي قديم، الله يبارك. وفران الله يعاونكم خويا العزيز. هكذايا نزيدوا نروحوا تشوفوا واش كاين كذلك. ها يا سيدي veste تاع كيما نقولوا حاجة coton، الله يبارك. هاك تشوف هكذا. وشنو انسان خوتي كي يجي لهنايا ربما تقدر تلبس حتى les gants معليش، ولا bien sûr تغسل يديك فقط، parce que راكم تعرفوا شغل حاجة ملبوسه ما راهيش حاجة ليا. بالنسبة كذلك الدراري الصغار، شوفوا الله يبارك حاجة تاع دراري صغار ما شاء الله. اذا كما كنت تشوفوا يعني حوايج تاع دراري صغار وراهم جدد، الله يبارك. كذلك شوفوا بال ticket تاعهم، انسان اللي يحب كذلك يتقدم كل شيء يعني حتى النساء بلا اربعة يا اخي خونا. بالنسبة للنساء كذلك تقدروا تجوا بلا اربعة، يعني spécial ليكم فقط. هذا ما كان هاهم ليك ب ticket تاعهم، الله يبارك. زيدوا نجوزو كذلك بالنسبة للاحذيه، كذلك كاين جميع انواع الاحذية وفي la marque bien sûr. وشنو خاوتي لازم تحوسوا، ماشي شغل زعما راك في magasin ارفد برك وقيس حاجة سهله، هنا لازم تحوس كما نقولوا، لازم تتشبك bien باش تقدر تلقى حاجة شابه. ولكن كي تلقى حاجة اللي ماركة وحاجه bien sûr تكون رخيصة par rapport. هادو ما c'est des vestes cachemire كذلك كيما هذه، شوفوا حاجة شابه. هادو في التريكو كذلك حاجة تاع دراري صغار. والله العظيم شوفوا ال veste كيما هذه الله يبارك، شوفوا شحال شابه دراري صغار. الله شحال داروا هكذا خونا؟ 3%. راكم شوفوا كذلك الله يبارك. هادو جديد ياك اخونا؟ جديد هادوما؟ جديد هادوما راكم تشوفوا يعني صراحة كاين كل شيء، راهم بال ticket تاعهم هنا. اللي عندهم des bébés يقدر يجي. ها شوف ناصر خويا العزيز دائما نحيوا متتبعي القناة. شوف الله يبارك تريكوات شابين ما شاء الله. يقول 30,000 normal 3%. شوفوا هذه شحال شابه ثاني حاجة ما شاء الله. شوفوا خاطر الله يبارك حاجة ما شاء الله. لا سيدو دائما نكملوا هنايا بالسوق les vestes راهم متواجدين بكثرة bien sûr parce que في la saison تاع الشتاء لهدايا تقدروا. شحال نديروا فيستات حبيبي؟ شحال نديروا؟ 200,000. نزيدو نروحوا les baskets كذلك نشوف لكم كاش حبه شابه بانت لي المايك هذه نشوفوها. شوف الله يبارك هذه هي عندنا في الاديد لا في New Balance. شوف جديدة. شحال قلنا ال prix؟ شحال؟ 350,000. هادو في ال original خونا؟ في ال original 350 يعني دوك هذه في نقدروا نقولوا في ال magasin. بالنسبة كذلك حتى خاطي في سراول. شوف الله يبارك حاجة شابه، حاجة يعني انسان كما يقولوا يلقى l'affaire لهنايا ويديروا 85 اخي 80. ها جديد هذايا بالمناسبة. وشنو اللي طاح خوتي لازم تشوفوا، لازم تخيلوا مليح باش تلقاو، ولكن حاجة جديدة. هذه ما نقدروا نقولوا في الكلاسيك في la toile هكذايا la toile. الله يبارك. زيدوا نكمل لكم نمشي لكم خوتي. بالنسبة للتريكوات كذلك المهم يعني اي حاجة موجودة. بالنسبة كذلك شوفوا الاحذية الخاصة بالصغار كذلك موجودة. دخلوا لكم baskets تاع دراري صغار حاجة شابه. شوف هذه هي يعني هذه بالمناسبة الاخ يقول 140,000. زيدوا نروح لكم كذلك les bonnets خاوتي دوك دائما مع la saison تاع الشتاء. شوف الله حاجة تاع دراري وشنو دائما bien sûr خاوتي كي تديوهم غامي خونا تغسلوهم فقط، هذا ما كان حاجة تغسلوهم مليح. كذلك خاوتي شوفوا في les survêts ما شاء الله. شوفوا les vestes ما شاء الله. شحال منا حبيبي؟ شحال منا؟ 200,000. تريكوات تاع الصوف كذلك هكذا يعني صراحة تقدروا تضربوا جولة، كل شيء موجود يعني. والتبراح على راسهم يعيطوا أرواح أرواح. هنايا في الجن، هنايا في الكاشمير كذلك. هنايا بالنسبة للدراري الصغار تاع les bébés الله يبارك. نواصلوا ونشوفوا واش كذلك. هادوما الملابس اللي خاصة ب les chantiers، ولا حتى يعني انسان يحب يخدم في chantier ولا ما يلقاش وين يشري عفايس كيما هادو، surtout في ال grande taille كيما هدايا، دائما يقدر يجي لسوق بودواو. بالمناسبة شنو لازم تبكروا شوية لهنايا، bien sûr، parce que لهنايا 10:30 maximum يبداو يديباراسيو، يعني انسان اللي وكيما نقولوا باش يلقى الحاجة المليحه ولا لازم يجي بكري شوية parce que الغاشي بزاف ولكن مليحه. شوفوا بالنسبة للاحذيه موجودين بكثره، الله يبارك. هكذا اخوكم ناصر يدير لكم حتى يعني الملابس الداخلية بالمناسبة راهم متواجدين مع خوتكم وفي جديد خوتي، يعني ماهوش يعني شغل هادو كيما هادو ما راهم في جديد، و bien sûr toujours les prix تلقاوهم ناقصين par rapport للمحلات قمايج ذلك. والناس هنايا كاين واحد l'astuce، يعني يستناو كي تحل كيما يقولوا pala جديده، يقعدوا يستناو غير تحل pala جديدة راح يقدر يبدا يشوف واش كاين. شوفوا تريكوات شابين خاوتي، حاجة شابه. قلت لكم انسان اللي ربما يعيف ولا هكذايا يعني يدير les gants، راهم les gants يديروا 5000 فقط، يشري les gants وراه يشوف حتى يعني تشوف خاوتي قاشر les bas كبار كل شيء موجود. هكذايا حنايا درنا لكم نظره، bien sûr هاكو تشوف السوق معمر على اخره. نقول لكم ما تنساوش دائما الدعم لقناه ناصر تيفي، تقدروا تبارطاجيو الفيديو هذايا باش الناس تعرف السوق بودواو للشيفون. نقول لكم تهلاو في رواحكم، سلام.